السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا ان شاء الله كاملين بصحه وعافيه جيده ان شاء الله باذن الله. اليوم ان شاء الله واحد الوصفه مختلفه شويه على الطبخ. هي تتجي تتوالم بزاف الدراري الصغار وحتى الكبار. المهم مع هذا الدخول ان شاء الله ديال البرد وخلاص تيكون الجو تيتقلب بزاف، وليداتنا تيمرضوا حنا هكاك. المهم قلت انا تندير واحد الوصفه كل ان شاء الله كل عام حيت يبقى العمر. المهم تكون زوينه بحال هكا كطلق الصدر حيت تيبدا يكحوا وليداتنا، تتسرح الحلق بزاف وتتنفعهم. الوصفه فيها غادي نقول لكم شنو فيها هنايا الشريحه. هاد الشريحه راه صحيه بزاف زوينه غنيه على التعريف. هنايا انا خديت هاد الشريحه، هذا هاد الشكل ديالها اللون كحل، تتكون زوينه وصحيه، هذه طبيعيه. المهم اللي كانت اي شريحه كانت عندكم ديروها. المهم انا هاد الكحله هذه زوينه تطلق الدواء، تتكون هذه خديتها خلاص ما مداويه ما والو، طبيعيه زوينه. المهم عندي في الوصفه كما قلنا الشريحه، عندي الثومه الحمراء وعندي الزيت البلديه. المهم انا غادي نشوف معكم ان شاء الله الطريقه باش تفهموا ان شاء الله كي داير الطريقه ديالها. هانتوما معايا ان شاء الله. بسم الله والصلاه والسلام على اشرف المرسلين. غنبداو ان شاء الله معكم. دابا الثومه هذه غادي نقيها كلها. المهم المقدار اللي غادي تبغيو، المقدار اللي بغيتو نتوما ديروه. هاد الثومه غادي نقيها كلها بحال هكذا. كلها غنحيد لها هاد القشيره ديالها، حيت هاد الثومه هي اللي غادي نديرو في هاد الشريحه. غادي نحلو الشريحه هكا في الوسط، وغادي نبقاو ندخلو كل ثومه وحده في الشريحه. انا غادي نقي دابا الثومه كلها وهانتوما معايا ونوريكم التتمه ان شاء الله باذن الله. هانتوما خوتي بعد ما ساليت الثومه نقيتها وغسلتها شويه. الشريحه براساتها يعني غسلاها منشفاها. دابا غادي نشدو هكا الشريحه ديالنا، غنحيدو لها هاد العويل اللي تيكون هنايا، وغادي نقسموها هكا على جوج. هي من هنا غنقسموها كلها هكا ونبقاو ندخلو فيها الموس بحال هكذا. فصافي نديرو لها بحال هكا، نحلوها من الوسط. غنجيبو الثومه ديالنا وندخلوها فيها هكذا صافي على هذا الشكل. وعندي كسكاس هنا فين غادي نفورها، غادي نديرو فيها هكا. غندير وحده اخرى معكم، غنستمر معكم بحال هكا. قلنا حلينا كنحلوها من الوسط ونديرو هكا الثومه في الوسط، نسدو عليها ونديرو في الكسكاس ديالنا حيت غادي نفوروها ان شاء الله. هانتوما بحال هذا الشكل تنحلوها من الداخل بحال هكذا. تنجيبو الثومه ديالنا وندخلوها هنا ونمشيو على هذا الشكل كله. هانتوما خوتي بعد ما عمرنا الشريحه ديالنا بالثومه على هذا الشكل، دابا غادي نديروها في الكسكاس وغادي تبخر معنا
حتى طيب، حيت نحسو ندخلو فيها الموس. الا طابت راه غادي نعرفوها طابت، والثومه ديالها براسها غادي طيب من الداخل. وهانتوما معايا ان شاء الله حتى طيب الشريحه ديالنا، وغنوريكم التتمه ان شاء الله. هانتوما خوتي من بعد ما تبخرت معنا الشريحه ديالنا، انا غطيتها بهذا السلوفان باش يتزمت عليها باش طيب دغيا. المهم تجي على هذا الشكل. هانتوما المهم دخلت فيها الموس ودغيا طابت معنا بالمعلقه، ما غاديش يبان لكم. غندير بالموس. هانتوما طابت حتى الثومه اللي داخل طايبه معنا. دابا في هذه الاثناء غادي نجيبو ان شاء الله واحد القرعه ديالنا هكا نقيه خاويه. المهم ديال القرعه ديال اي حاجه تتكون نقيه ومغسلينها مزيان ومعقمينها. غادي نجيبوها بحال هكذا وغادي نبداو نستفو فيها الشريحه ديالنا بحال هكذا الشكل. بسم الله. توكلنا على الله. نديروها فيها كلها. تما راه باقا سخونه. صافي. دابا في هذه الاثناء غادي نجيبو زيت البلديه ديالنا وغادي نخويوها عليها. نخويوها حتى تغطى على هذا الشكل. ندكسوها شويه بحال هكا. نزيد واحد شويه. صافي على هذا الشكل حتى تغطى الشريحه ديالنا. كنتمنى تكون الصوره واضحه. هانتوما حتى تغطى. دابا غادي نديروا لها واحد باش نزمتوها مزيان. نديروا لها واحد شويه السلوفان. هانتوما جبت واحد شويه السلوفان هكا طويتو. غنعاود نطويه هكا وغادي نحطو عليها هكذا ونغطي القرعه ديالي. دابا في هذه الساعه غادي نخليوها ان شاء الله. غنخليوها هكاك تقريبا شي 5 ايام ولا 6 ايام حتى سيمانه. وغادي يبدا بحال غادي باش تفاعل الزيت مع الشريحه مع الثومه. المهم في هذه الاثناء هكا انا تنخليها. اللي بغى يطحنها كيطحنها. المهم اللي بغى يطحنها وقد زعما يقدو وليداتو ياكلوها هكاك بحال شكل سيرو، بحال شكل كونفيتور. تجي بحال شكل كونفيتور، تجي زوينه ورائعه. كنتمنىكم تجربوها. هاد الطريقه هذه زوينه. تنتمنى دابا غادي نخليها واحد السيمانه. انا عندي هكا ترقد. وعاد مره اما كنطحنها كما قلنا، اما تبقاو تهزوا الزويته هكا بالمعلقه والشريحه يمضغوها الدراري مع ديك التومه. من الاحسن تطحن. دابا انا غادي نخليها هكا واحد اسبوع. والوصفه ديالنا هي وجدات. وتنتمنى ما تنسونيش من اللايكات ديالكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.